على صفحة الماء ينعكس جمال اللقاء، يحمل الحكايا والسمر من عوالم الثقافة والفن والحياة، ينقلها لكم ميكروفون الإذاعة من على الكورنيش. على الكورنيش مع محمد الراعي. مستمعينا الكرام، أيها الأحبة، أيها الأصدقاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله أوقاتكم بالخير، بالسعادة، بالسرور، بالحبور. أهلا بكم إلى حلقة جديدة من برنامجكم على الكورنيش. على الكورنيش في هذه الحلقة يسرني أن أرحب بالشاعر الصهيب العاصمي، لكن اسمه محمد علي عسيري. أستاذ محمد، السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، وأسعد الله مساك ومساء الأخوة المستمعين. شكرا على هذا الحفاوة وهذا الاستقبال، وإن شاء الله نكون ضيف خفيف على المستمع إن شاء الله. أهلا وسهلا بك يا أستاذ محمد. أيضا معنا على الكورنيش الأستاذ سعيد الجدعاني، المعروف في وسائل التواصل وفي أيضا المجتمع باسم سعيد أبو غيداء. أهلا بك أستاذ سعيد. أهلا وسهلا فيك أستاذ محمد، وأنا سعيد باللقاء اليوم معكم في برنامجك الناجح على الكورنيش. أهلا وسهلا بكم. دايم هوى الكورنيش بالحب يناجينا، دايم هوى الكورنيش بالحب يناجينا. طبعا أنا قدمت في البداية الأستاذ الصهيب العاصمي في التقديم، لكن خلينا أبدأ معك في الكلام. أستاذ سعيد، أنت عامل جروب أو مجموعة سميتها جروب أبو غيداء. يعني يمكن واحد يتصفح الفيسبوك ولا تويتر يقول جروب أبو غيداء، إيش قصته؟ إيش جروب أبو غيداء؟ ادينا فكرة. جروب أبو غيداء بدأ مجموعة شباب كتصوير في البداية، هو التصوير، مصورين. أي مصورين. كنا نقوم برحلات للمناطق الأثرية، ورحنا العلا وخيبر والمدينة في المناطق الأثرية. نعم، حلو. بعد ذلك تحول من التصوير لتنظيم الفعاليات وتنمية المواهب. جميل. للشباب كمصورين، واللي يحب يغني مثلا نعطيه فرصة معانا في احتفالاتنا. نعم. وهكذا. جميل. طيب، يعني فكرة انك تعمل جروب او مجموعة شباب وتعملوا فعاليات، من فين جات الفكرة؟ الفكرة كنا 3 أشخاص، أنا و2 من الزملاء. من هم؟ عبد الله سندي. أيوة. ونواف كبوها. جميل. بدأنا كتصوير، هواية التصوير. حلو. وبعد ذلك انضم لنا الدكتور يعقوب البشاوري من المدينة. حلو. فكان هو المنسق لنا في رحلاتنا للمدينة والمناطق الأثرية. وبعد ذلك أخونا الدكتور محمد كوسة نظم لنا رحلات التصوير في مكة المكرمة والآثار اللي تابعة لمكة. جميل. بعد كده جات الفكرة عن طريق المنطقة التاريخية، إنه الشباب يحولوا للفرق المزمار وهنا اشتركوا في الألعاب الشعبية. أيوة، الألعاب الشعبية وتنظيم وفرق مزمار وزي كده. فبعد كده عبد الله سندي وأخويا نواف أصبحوا من فرق المزمار، وأنا انتحيت جانب عنهم اللي هو كتصوير. فجاءت فكرة أول مرة كنا أيام ذكرى البيعة. جميل. ففكرنا نحتفل في متحف عميد الموسيقى العربية الله يرحمه طارق عبد الحكيم. حلو. فعملنا أول تنظيم لذكرى البيعة. حلو. ضم فنانين كبار. أيوة، كجروب. فبعد كده أعجبتنا الفكرة، إنه ليش ما نعبر عن حبنا لوطننا في تنظيم فعاليات خاصة بالوطن في المناسبات الوطنية. حلو. فهنا بدأ الجروب لتنظيم الفعاليات. جميل. سيبنا التصوير جانبا وحولنا لتنظيم الاحتفالات. الأشياء الجميلة أنكم أنتم تحتفوا بالمناسبات الوطنية. يعني أنا حقيقة من خلال متابعتي أنتم احتفيتوا أكثر من مرة 5 سنوات بذكرى اليوم الوطني. أيوة فعلا، 5 سنوات متتالية نحتفل باليوم الوطني وذكرى البيعة. جميل. جميل. ولكم نشاطات ثانية، خلينا بعد نرجع إن شاء الله ونسمع المزيد من أخباركم. انتقل للشاعر الصهيب العاصمي. أهلا وسهلا. محمد عسيري، مساك الله بالخير. مساء النور يا عزيزي. يقولوا طبعا عندما يتحدث الشاعر عندما يقول الشاعر شعرا فهذا ينوب عن حديثه أو عن نثره.
ماذا تقول أستاذ محمد؟ الشعر هو رسالة، نعم. رسالة يعني تحمل المقدمة والمضمون والخاتمة، يجب أن تكون شاملة وكاملة يعني، وتصل إلى القلب وإلى الأذن يعني. جميل. هذا اللي نتمناه ونطمح إليه، وكلنا يعني ذلك الحرف، وكلنا ذلك الأداء الذي يريد أن يصل يعني جميل. إلى أبعد سماء كما يقولون يعني. جميل. ما رأيك أن نبدأ ونستمع منك إلى قصيدة ثم نواصل الحديث؟ أتشرف. بهذه المناسبة لو سمحت لي أريد أن أهني وطني بهذه الانتصارات وبهذه الأمجاد التي نحققها عاما بعد عام، بل لحظة تلو لحظة. كتبت قصيدة اسمها يقول ابن العسيرية، تقول: من هو ابن العسيرية؟ ابن العسيرية هو أنا. نعم، هو أنا فخور بأمي اسمها شاهر على فكرة، أمي اسمها شاهر عسيري. حفظها الله لك. آمين جميع أمهات المسلمين يا رب. يقول ابن العسيرية: إلى وطن السعودية. يقول ابن العسيرية: كتبنا الحب ديوانا ودار الطبع نجدية، 3 فصوله تحوي هويتنا السعودية، وأول فصله وطني زعيم الأرض شرعية، وثاني فصله ملك إمام صادق النية، وأمن ختمه شعب حشود صلاة جهرية، سنقرئه أعادينا علانية وسرية، وبالمجان نصدره فما ثمن لحرية، لنا الإسلام عززنا عن الرق العبودية، نبشر من يهددنا أتاك الهول عيدية، سيلقى الذل من أثموا صهاينة اليهودية، سيندم كل خامنئ ومن والاه لونية، نقود الأمة العظمى وملتنا الحنيفية، بأمر الله ذي الدنيا سيادتها سعودية. وشكرا. يا سلام يا سلام، جميل جميل، يعطيك العافية أستاذ محمد. حقيقة يعني عندما نقرأ الصهيب العاصمي يتبادر إلى الذهن هذا اسم تسمي. أنا اسمي محمد علي عسيري. نعم. والصهيب العاصمي، الصهيب لقب أو لاسم من أسماء الأسد. نعم. العاصمي طبعا انحدر للقبيلة التي أنا مسقط رأسي منها. نعم. أحببت أن أسمي نفسي الصهيب العاصمي لأنه سوق الأدب ما شاء الله تبارك الله فيه من الأسماء وفيه من نعم مليء وزخم بالأسماء المعروفة والشهيرة، فأحببت أن أنحو هذا الاتجاه بالاسم. نعم، تتميز باسم الأول، وتحدي برضو أن أنا أكون جديرا بهذا اللقب يعني. جميل جميل، شكرا. طيب، هل هناك يعني ابن لك اسمه الصهيب أو ما إلى ذلك؟ نعم نعم. طيب أخبرنا عن ذلك. اسم ابني صهيب تيمنا بالصحابي رضي الله عنه صهيب الرومي. جميل. الذي نزلت فيه آية في القرآن الكريم. جميل. بالنسبة فاقتبست وأحب أن هذا الولد وحيد يعني، أحببت أن أكون قريب منه يعني، بس إني أفرق عنه بآلة التعريف التي تميز الاسم من أسماء الأسد يعني. نعم جميل. أستاذ محمد، طبعا نحن في المملكة العربية السعودية ما شاء الله تبارك الله في كثير من مناطقنا هناك تشابه في الأسماء، يعني مثلا خلينا على سبيل المثال نقول مثلا محمد عسيري أنت. نعم. عندنا في الإذاعة زميلنا مخرج محمد العسيري، وفي التلفزيون محمد العسيري، وفي التعليم محمد العسيري مئات، وهنا فلعلك يعني معذور في هذا الأمر وفي البحث عن اسم. ريحتني ما دون من التبرير الكبير. أحسنت، جزاك الله. جميل. أرجع للأستاذ سعيد الجدعاني. أستاذ سعيد، أنا قدمتك في البداية على أساس أنك أنت الأستاذ سعيد الجدعاني صاحب جروب أبو غيداء وما إلى ذلك، لكن هناك لك أنشطة أخرى، يعني لك ما شاء الله تبارك الله أنت محرر مصور في صحيفة إلكترونية. إيش كمان؟ أكثر شيء يعني مركز على التصوير. شيء مصور. أيوة. وصحيفة التميز. أستاذ سعيد، أنت يعني مجموعتكم هذه أنت رئيسها طبعا. أيه. أنت رئيسها. أتشرف بهذا الشيء. لا، لازم تقول لي بصوتك لأنه حركة رأسك. لا أنا قلت أتشرف بهذا الشيء. والحمد لله نقول نحن نتمنى في الجروب نقدم لمسة وفاء
لمجموعة اللي خدموا الوطن سواء فنانين أو إعلاميين أو رياضيين ما أخذوا حقهم نعم. في التكريم. جميل. فإحنا نقدم لهم هذه اللمسة. نقطة مهمة، يعني أنتم ما شاء الله كمجموعة شبابية أو كمجموعة ناشطة اجتماعيا كرمتوا عدد كبير من الشخصيات. أعطينا فكرة، كرمتوا مين؟ اللاعب خالد قهوجي اللي ما أخذ حقه في التكريم. فخطر في بالنا. شباب خالد لسه. أيوة، فهو اعتزل الكرة. أيوة. والكابتن سعيد غراب أيضا عملنا له حفل تكريم. حلو. مجال الفن. أيوة. نعم. بدينا تكريمنا للفنان الشعبي عابد البلادي وعميد الدراما السعودية الفنان محمد حمزة. نعم. كان كبداية ذي. حلو. بعد كذا جاء دور الموسيقار الكبير عبدو مزيد الله يحفظه. نعم. والموسيقار طلال باغر. جميل. ومن ضمن الأسماء اللي نال يعني تشرفنا بتكريمها أخونا محمد الراعي. شكرا جزيلا. حقيقة يعني أنا سعدت بتلك الأمسية، كانت أمسية جميلة، وكان يشاركنا أيضا الاحتفاء مجموعة أيضا من الشخصيات في الوسط الثقافي والفني. فعلا. إحنا إيش الطريقة مثلا مناسبة اليوم الوطني أو ذكرى البيعة اللي هي أهم مناسبتين في وطننا الغالي. نعم. نختار شخصيتين من اللي خدموا الوطن. نعم. ونكرمهم في تلك الليلة. كان في تكريمنا في ذكرى البيعة للمحلل والخبير التحكيم المستشار الأستاذ محمد فودة. نعم. والفنان محمد بخش في نعم. نفس الليلة اللي قدمتها أستاذ محمد. جميل جميل جميل. وأعتقد أنه عندكم قائمة طويلة. طبعا. في قائمة. أنا حاطينهم في القائمة والله العظيم في ناس كثير استحقوا. جميل. طيب خليني أسألك سؤال، أنتوا يعني بتقوموا بنشاطات وبتنفقوا بعض يعني تقريبا في مصروفات. أكيد. يعني المورد من فين؟ أكيد. مجموعة من الأعضاء طبعا عندما يختار شخص معين نكرمه نتفق إحنا كمجموعة تبرع منكم يعني؟ أي أشخاص نفسنا يعني ما نفس أعضاء الجروب. لا أبدا، إحنا بس كراعي إعلامي صحيفة التميز. وأخونا الأستاذ سهيل طشكندي الإعلامي القدير اللي نشكر صراحة على المدينة. أيوة. طبعا. نعم. وقفاته معنا كثيرة مع الجروب. يعني هذول داعمين إعلاميا. أيوة. إحنا كمان يعني الآن من خلال هذا البرنامج طبعا نعتبر داعمين إعلاميا، لكن أنا أقصد الدعم المادي. لا، هو أعضاء الجروب عندكم مصاريف فعلا. بتكرموا، بتعملوا دروع، بتعملوا شهادات فعلا. أعضاء الجروب طبعا إحنا نجتمع قبلها عندما نختار اسم معين إيش نحتاج ونعمل على أساس الميزانية حقتنا. أنا أقصد أنتوا اللي تدفعوا. نعم إحنا. طيب ما حاولتوا تتواصلوا مثلا مع رجال الأعمال يساهموا للأسف معاكم؟ ما في تجاوب أبدا. حاولتوا؟ حاولنا كثير ما في تجاوب. إحنا آخر حفل يعني عملناه بمناسبة مرور 5 سنوات على تأسيس الجروب. كرمنا فيه أخونا الفنان بندر خضري. أيوة. والفنان هاني ناظر. حلو. ونشكر متحف عبد الرؤوف خليل ومدينة الطيبات اللي سمحونا نقيم احتفالاتنا عندهم. جميل. يعني حتى الأماكن اللي تقيموا فيها أحيانا تستأجروها؟ أحيانا نستأجرها وأحيانا يكون تبرع. تبرع وتعاون بعض طيب. الجهات. جميل. يعني جميل. نرجع لك إن شاء الله أستاذ سعيد الجدعاني أبو غيداء. نرجع للشعر والشاعر الصهيب العاصمي. وأستاذ محمد ودنا برضو نسمع منك مقطوعة شعرية، يا ريت المرة دي تكون كذا متناسبة مع موج البحر ومع الجو الشاعري اللي احنا فيه واحنا على الكورنيش. نسمع شيء رومانسي شاعري إن شاء الله تجد ما يسرك إن شاء الله والمستمع كذلك. بالنسبة عندي قصيدة عن الحب. طبعا أنا عندي في القصيدة هذه ببدأ بمقدمة أبيات وجدت عليها جدلا أنها من العصر الأندلسي أو أنها مجاراة لشاعر في العصر الأندلسي. أقول فيها: كل الورى أسيافهن قواطع، جرد وسيفك قاطع في غمده، وأصدهن برونق ومهارة، أبدا وسيفك لا سبيل لصده. عجبا إذا الأضداد فيك تقابلت، موت يماثله الجمال بضده. أنا إن نجوت من الممات عددته، فضلا يليق بسيد في عبده. ما الحب؟ ما الحب؟ قالت صفه لي يا مدعيه ومثلي. الحب قلت متوج من كل معجزة ملي. الحب حب محمد ومحبه رب الولي. قالت كفاك دهيتني
العفو قلت تمهلي. الحب أجمل نعمة وحديثه طعما حلي. هو أول السطر ابتدى ثم الحياة به تلي. الحب نصر مشاعر لا تبتلى بل تبتلي. هو كائن متمثل فينا ولو لم يمثل. الحب ماء حياتنا أبدا نموت متى خلي. درجاته تسمو به فوق الرقي هو العلي. برد المشاعر ينتهي في قربه إن تصطلي. ومتى الحرارة بالغت أهداك قطر المنزل. هو كالربيع وثابت لا ينثني أو ينجلي. قالت كفى أخجلتني بالله ماذا تخجلي. هو تاجر ومتاعه نبضان أفئدة حلي. يبتاع أدوم بارق محسوس مثل سجنجل. لا قاسطا لا قابضا بل باسطا بالأجمل. قالت جهلت حسابه قلت انظري وتأملي. الحب مقسوم على طرفين بالعدل الجلي. لا تبخسيه عطاءه وإليه حقا أعدلي. لا تظلميه فتظلمي ليس الشجي كما الخلي. هو ناعم هو قوة هو سيد هو فيصل. ومن المعازف نغمة إن زدت عنه لتسألي. قالت بلى أذهلتني يا حدسك المتجمل. قلت البيات مقامه ما من سواه بأجمل. ومتى شدا فتدللي والأصل أن تتدللي. هذا جوابي للتي ما الحب قالت صفه لي. جميل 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 جميل. شيء جميل. هذه قصة فيها دراما. فيها دراما. نعم. وكما ذكرت في البداية أستاذ محمد، كل السيوف قواطع في غمدها وحسام لحظك قاطع في غمده. أحسنت. يعني أنت قرأت القصيدة ونظمت على وزنها أم جاءت هكذا؟ سؤال جميل يا أستاذ محمد. حقيقة هي من الأرشيف في الذاكرة لأي شاعر يحب هذا النوع من الأدب. نعم. فكانت هي من ضمن الأرشيف اللي في بالي. وأحيانا يستحضر الشاعر دون أن يدري. نعم. جماليات نعم. قد تحاكي هذا الشيء يسمونها تناص في الأدب يعني. جميل. نعود إليك بعد أن نعود إن شاء الله من الأستاذ سعيد الجدعاني. سعيد، موضوع البحر والكورنيش لكم لقاءات فيه كثيرة يعني، ولكم جمعات فيه كثيرة يعني. هل تجد اجتماعاتكم في الكورنيش تتميز عن اجتماعات في أي مكان ثاني؟ إيش الفرق يعني؟ الفرق كبير. لأنه إحنا في جدة مرتبطين في البحر. يعني أجدادنا وأبائنا كلهم كانوا صيادين أسماك. يا سلام. أنت بالنسبة لك أسرتك بالذات يعني؟ نعم. تقريبا. أيوة. أيوة. فجدي الله يرحمه والدي الله يحفظه كلهم كانوا صيادين سمك. فأنا مرتبط معاهم في البحر. جميل. فطبعا لما تكون أنت جالس على البحر غير عن وقت جوة المدينة. نعم. جوة المدينة الضوضاء والزحمة وحياة، حتى لو في ضوضاء والزحمة في البحر، لكن البحر غير. كفاية صوت البحر اللي احنا سامعينه الحين. البحر لوحده يعطيك راحة نفسية. تأمل كمان. أيوة. راحة نفسية فعلا تغطي عن الأسبوع كله التعب. سعيد، أنت الآن جبت ما شاء الله جبت سيرة الصيد وإنه جدك كان صياد والوالد كمان صياد. نعم. في جدة ولا في ديرة لا ثانية؟ في جدة. في جدة. كانوا يطلعوا طبعا ويروحوا السودان واليمن أيامها. نعطي فكرة كمان تاريخية. أيوة. فين كانوا ساكنين في جدة؟ كانوا ساكنين في حي الرويس. نعم. حلو. الصيادين تقريبا. وكانت حارة البحارة سميت بهذا الاسم لأنه حارة البحارة كانوا كلهم بحارين. ما زالت حتى اليوم اسمها حارة نعم البحارة. لغاية اليوم. حلو. لغاية اليوم نفس المسمى. فكان البحر قريب جدا. نعم. أيامها ما كان في الحين. نعم. فكان البحر قريب جدا من شارع الأندلس. نعم. حلو. بعد كذا طبعا البحر صار بعيد الحين. نعم. يعني شارع حائل هذا اللي أيوة. يفصل ما بين حي الرويس. نعم. إلى حي الحمراء. أيوة. وبعدين حسب كلام أهالينا إنه البحر كان هنا فعلا. وصارت ردميات يعني. نعم. في جدة. نعم. فجدة وأهاليها مرتبطين في البحر ارتباط قوي يعني. نعم.
جميل. واحنا كذلك يعني الحين استاذ محمد اليوم ولا اخويا الصهيب كلنا مبسوطين لان جالسين على الكورنيش. طيب جميل. احنا دائما ما شاء الله تبارك الله في المملكة العربية السعودية يعني نحن تحت ظل هذا الوطن العظيم ما شاء الله يعني نحن داخل نعم. داخل هذه نعم. المنظومة الوطنية، فالحمد لله على هذا التنوع الجميل. يعني مثلا خلينا نجيب سيرة مثلا أنت اسمك سعيد الجدعاني. الجدعاني. أنا أعرف إنه الجدعاني هذول مرتبطين كثيرا بالبحر والصيد. نعم. فين ديرتكم؟ الأساسية ذهبان أيام ذهبان. أجدادنا. أيوة. ذهبان. لكن الوالد وأنا كلنا مواليد جدة. جميل. فذهبان نفس الطريقة مرتبطين في البحر. لغاية اليوم ذهبان قريب من البحر. خلينا نقول للمستمعين اللي ما يعرفوا ذهبان نعم. يمكن من خارج منطقة مكة المكرمة. ذهبان تقع شمال جدة. نعم. في الطريق إلى المدينة. أيوة. من جدة للمدينة. فعلا. جميل. طيب ثول مرتبطة بالسمك وأكثر من كثير من ذهبان. كثير أكثر. إيش السبب سعيد؟ دائما الناس لما يقول لك أبغى سمك أبغى أروح أتعشى سمك في ثول. فعلا لأنه السمك متوفر عندهم كثرة. عكسنا احنا هنا السمك بدأ وارتفاع الأسعار، لكن في ثول قريبين من البحر والسمك متوفر عندهم كثرة. وبعدين غير انه كل واحد يقول بروح اتعشى في ثول. فصار خلاص عادة ايوه نتعشى في ثول ولا السمك موجود هو. هل تعتقد ان ثول يعني ممكن في المستقبل تصير مقصد سياحي؟ نعم. ولا بدأت الآن؟ لا بدأت من سنوات والحين ان شاء الله اكثر. جميل حلو. ايش رايك الاستاذ محمد الصهيب؟ والله أنا صراحة عاجبني الكلام، وكنت بسأله سؤال على حكاية المحمية. أنا أعرف إنه في جازان بيعملوا محميات أو كذا، أو ما أدري إن عندنا الفكرة هذه موجودة في مناطق معينة وفي أوقات معينة. يعني في أنواع معينة من السمك يمنع صيدها لفترة معينة. جميل. مو أي وقت يصيد. لا مو أي وقت يصيد، وفي أماكن ممنوع نهائي. طبعا في الهيئة الوطنية لحماية الحياة الفطرية فعلا بتصدر جدول طبعا يحدد أوقات المنع وأوقات الصيد. حتى الصيادين الحين لهم أوقات معينة خروج وعودة. طيب أنا أبغى منك وعد إنه إذا طلعت البحر مرة ثانية تأخذني معاك. أنا شاعر يعني أسليك كذا في البحر. عيوني وأنت تعطيني سمكة وزي كذا. محمد لأنه السمكة تؤكل وتنساها يا أستاذ صهيب. لكن الرحلة البحرية ما تنسى. صحيح. فعلمنا الصيد أفضل. نعم ايوه علمنا الصيد. صحيح. طيب أستاذ محمد الصهيب العاصمي ماذا؟ احنا أول تكلمنا عن الوطن والحب، الآن نبغى نتكلم عن شيء اسمه الجفا يعني. شيء من الغزل. نعم الشاعر الحب والجفاء. نعم يقاسي من الجفاء. نعم. فبيقول له حتى في جفاك يعني كن كريما كما شئت يعني. يا سلام. نعم. اسم القصيدة جد في جفاك. جد في جفاك وغني لي شيئا عن الذكرى، شيئا من السلوى كفاك. لا يستوي هجر وشايته صداك. ما الليل إلا نشأة لما ارتوى بينا مداك. وسل النجوم قصائدي بالحسن كم ملأت سماك. غابت وناي الصبح يشدو. رحل الذين بثغرهم كم كنت عودا كالأراك. وحدي كعصفور شطى قسرا عن السرب المحلق في هواك. جد في جفاك. أبكيت قلبي مرتين وما سوى من مرة حين اللقاء وعدة في طيف أيام أخر. جد في جفاك. إن كنت ممتحنا خصال محبتي وبمدة زمنية جاءت قضاك، فاقرأ كتابة شاعر. جد في جفاك لأنني ما جدت إلا في وفاك. شكرا. جميل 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 جميل. روعة صراحة، كلام مرة حلو. يا سلام. الله يعطيك العافية. تسلم حبيبي. إذن نحن معكم في برنامج على الكورنيش. لحظة. أنس أبو الخير الجسيس. أنس الجسيس. لنا الشرف. الله يسعدكم. يا مرحبا.
اهلا وسهلا. ينضم الينا الجسيس المعروف الاستاذ انس ابو الخير. الله يحفظكم يا رب. الله يسعدكم، لنا الشرف والله. الله يحفظكم ما يا شاء الله رب. تبارك الله، بالعمه كده ملفت وحركات جميله وحلوه. الله يسعدك يا رب. الحمد لله رب العالمين، ما شاء انه الله تبارك الله. يمسيكم ربي بالخير يا رب. جميل قلبا وقالبا. الله يحفظكم يا رب. ويا شباب الغربية، يا شباب الغربية، يا جوهرة في العمايم، ارحموا ذا العليل اللي على الباب نايم. يا شباب الغربية، يا شباب الغربية، يا جوهرة في العمايم، ارحموا ذا القتيل اللي على الباب نايم. والله يسعدكم ان شاء الله. احنا سعداء باننا التقيناك الليله على الكورنيش. واحنا اكثر والله. حياك الله. طبعا احنا ضيوفي الاستاذ سعيد جدعاني ما شاء الله معروف، ما شاء الله حبيبي تبارك الله. الاستاذ محمد عسيري المعروف بالصهيب العاصمي. ما شاء الله تبارك الله. طبعا ما شاء الاثنين الله. كلهم ما هم اغراب عن الوسط الثقافي والفني. اكيد اكيد ما شاء الله. وانت ما شاء الله عالم في مجال المجسات. الله يحفظك يا رب ويسعدك حبيبي. فايش رايك تشاركنا الليله؟ الله يحييك. ابشر ابشر من عيوني. نبغى نسمع منك شيء، ما دام قابلناك الليله ونسعد بالامسيه هذه، يصير بقيه الحلقه لازم نسمع منك اكثر من مجس. الله يسعدكم ان شاء الله. الله يحفظكم. صلوا على النبي. اللهم صل على سيدنا اللهم محمد. صل وسلم على حبيبي انس تفضل. يا نعم ما طلعوا على أرض الحجاز، أيا نعم ما طلعوا على أرض الحجاز، نعم القدوم ونعم ذاك المطلع. نظروا لجدة والشواطئ تحفها، نظروا لمكة نور أحمد يسطع. كم هو درة في العقد أثمن ما به منها الفضائل، منها الفضائل، منها الفضائل والمكارم تنبع. واختم القول بالصلاة على الهادي نور الهدى، وسلم تسليما كثيرا. صلوا عليه. اللهم صل على محمد. بارك الله. يا سلام يا سلام، يعطيك العافيه. والله بصراحه انس ما يحتاج يعني. انس نبغى نعرف عملك الاساسي ايش يعني؟ أنا مبرمج كمبيوتر. يا سلام حلو. الحمد لله. حلو. مهندس ما شاء الله. يا اللهم سلام لك الحمد. جميل. في أي قطاع؟ في قطاع خاص ولا في قطاع خاص؟ قطاع نعم. خاص. نعم. شركة قطاع خاص. جميل. طيب كيف تلاقي وقت وتزاول هوايتك هذه؟ وطبعا أنت أكيد مطلوب في أمسيات وفي مناسبات. كيف تلاقي فرصة؟ والله الحمد لله الواحد يحاول يقسم وقته بتوفيق من الرحمن. الحمد لله رب العالمين، ربنا ييسر كل شيء. اللهم لك حلو الحمد. حلو. طلبوك خارج جدة أنس؟ أكيد فين؟ ادينا خبر كذا، ادينا فكرة. أكيد والله ما شاء الله تبارك الله. يعني نزلنا الجنوب، طلعنا الشمال، رحنا الوسط، رحنا الشرق. الحمد لله ما في منطقة إلا زرناها. اللهم لك الحمد. حلو. ونسيب السمعة الطيبة والصوت الطيب. الحمد لله رب العالمين. يعني المجسات مطلوبة في كل مناطق المملكة. اللهم لك الحمد. حلو حلو. جميل. أنس أنت من جدة ولا من مكة؟ لا من جدة. من جدة. الحمد لله رب. طيب يعني يمكن أصحابك الجسيسين أغلبهم من مكة ولا؟ والله في وفي ها؟ في وفي نعم. في وفي. نعم. حلو. طيب في نظرك يعني إيش اللي يخلي الناس بتحب المجس؟ يعني في جميع المناطق، في الأمسيات، في المناسبات، حتى في النادي الأدبي في تبوك آخر مرة يعني أتذكر إنه طلبوا مني إن أرشح لهم جسيس يعني. ما شاء الله تبارك الله. اللي بتخلي الناس يعني تهوى المجس أو الجسيس، روح الجسيس نفسه. حلو. روح الجسيس نفسه
اللي تحس فيها صدق للفرحة والتفاؤل بالمحبة. حلو حلو. احنا حقيقة في وسط المجسات فقدنا بعض الأسماء، لكن الله سبحانه وتعالى عوضنا بأسماء جميلة وقوية وأصوات حلوة وكمان أخلاقهم حلوة. الله يسعدك يا رب، الله يرحم اللي فقدناهم يا رب. آمين. ويطرح الخير والبركة في الموجودين. آمين. طيب أنس برضه نبغى نسمع منك شيء، تسمعنا إيه؟ أبشر من عيوني. بس أنا لا تقول لي زفة العريس. ليش ما زفة لا العريس؟ زفة العريس عندنا عريسين دحين ما شاء الله تبارك الله. والعريس الثالث مهندس الإذاعة محمود المولد. ما شاء الله. وأنت الرابع؟ أنا الرابع. كده حنسوي زحمة على الكورنيش. ما شاء الله تبارك حتى الله. لو زفة العريس حلوة كلها حلوة، بس أنا بمزح معاك. الله يحل أيامك يا رب. أنا بمزح معاك لأنه طبيعة برنامجنا إحنا على الكورنيش في نوع من الأريحية ونوع من التبسط يعني مع ما شاء الله مع تبارك الضيوف. الله. فالاختيار لك. صلوا على النبي. اللهم صل على اللهم سيدنا صل على الحبيب. هذا المجس ممكن نهديه لمملكتنا الحبيبة يا سلام بمناسبة هذه الأيام الحلوة. سلام. حلو حلو. بلاد حباها الله أمنا وكعبة، بلاد حباها الله أمنا وكعبة، يصلي إليها الناس فرضا محتما، وآياتها ما دام للناس قبلة، بها بينات تنثر النفق أنجما، مقام خليل الله فيها محجبا، مقام خليل الله فيها محجب، ومشرب إسماعيل، ومشرب إسماعيل من بئر زمزم، ومن أمها من أي قطر وبلدة، ومن أمها من أي قطر وبلدة، ومر على الميقات لبى وأحرما، وفيها ثقافات وفيها مكارم، تبيض وجه الكون فخرا مسلما، ولو عرف الإنسان حرمة أرضها تأدب فيها، تأدب فيها، تأدب فيها، واستقام وعظما. يعطيكم العافية. يا سلام. شكرا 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 يا ناس، يعطيك العافية. نعم تفضل. تفضل يا سيدي. ما شاء الله. الله يسعدك الصوت يا رب. الجميل هذا، ربي يعطيك الصحة والعافية. آمين وإياكم يا رب. كنت بسألك بالنسبة للمقامات يعني ما أدري كيف أنت في البيات، هل هو الأفضل، هل هو الأجود، أو كيف أنتم تنتقلون من مقام إلى مقام؟ يعني كيف ما شاء الله يعني أحب أحد مثلا يقول له اسمع هذا مثلا مقام البيات، أبغى أقول اسمع هذا مقام بيات أو كذا يعني. بالنسبة لعلم المقامات يعني هذا علم كبير، ويعني الكلام فيه يطول. المجسات ممكن يكون المجس بمقام واحد بس ما حتحصل فيه حلاوة. الحلاوة في المجس إنه يكون في مشق مطلع، وبعدين تبحيرة، وبعدين محط. يكون المشق مثلا بالحجاز، وبعدين يروح يبحر بعدين بالبيات مثلا، ما شاء الله. وبعدين يحط في الأخير مثلا بنفس المقام اللي طلع به المشق أو بمقام تاني. ما شاء الله عليك، ما شاء الله. يعني حتى ما شاء الله تبارك الله في مصطلحات
مشق ومطلع وتبحيره. يا سلام. نعم. ايوه استاذ انس. إيه نعم. ادينا فكره يعني. اي نعم. نعم زي ما وضح. المشق اللي هو بداية المجس. اي المشق اللي هو بتشق منه وتبدا في البدايه. حلو. بعدين تبحر. نعم. وتكمل. وبعدين المحط اللي هو التكفيله. يا سلام. النهاية. يا سلام يا سلام جميل. تفضل يا سيدي. نعم. حبيبي أنس، إحنا طبعا نحضر الزواجات والأفراح والمناسبات السعيدة، الجسيس أهم شيء. مضبوط. طبعا. ننبسط طبعا من الكلام الجميل اللي بيقوله، لكن الكلام هذا مين اللي بيقوله أساسا؟ هل هو شاعر أو أنت بتكتبه؟ نعم. قبل ما تجاوب على سؤال الأستاذ سعيد، أبغى أسألك المجس الأخير ده اللي سمعناه عن الوطن. الكلام الجميل ده كلمات مين؟ والله هذه كلمات سمعتها، والله ما أذكر هي كلمات مين بالضبط، لكن سمعتها من فترة. ومن حبي ما شاء الله تبارك الله لها سمعتها 3 4 5 مرات وحفظتها ما شاء الله. جميل. طيب سؤال الأستاذ سعيد، أنت سألت كلمات. سؤال. أيوة. نعم. الكلمات بالنسبة للمجسات الحجازية يفضل إنها تكون في المقام الأول باللغة العربية، عشان زي ما إحنا بنحافظ على تراثنا بنحافظ على لغتنا في نفس الوقت. يصير نضرب عصفورين بحجر واحد. نحافظ على اللغة العربية، نحافظ على التراث كمان. يندر يعني انه يعني انا ما اذكر اني قد سويت مجس بلغه عاميه انا ما او بلغه سمعت المجس الا بالفصحى. اي هو وهذا حتى بعض الاحيان كده لما اشوف كلمات بتعجبني وابغى اسويها مجس ما اعرف هنا يكون في فتحه ولا يكون في ضمه، فاتصل بعمتي ما شاء الله الاستاذه منى ابو الخير. يا سلام. ما شاء الله. اقول لها هاي عمتي هنا فتحه ولا ضمه، واقرا لها البيت كامل، هي ما شاء الله تقول لي هنا فتحه. يعني برضو من ناحيه اعرابيه. نعم برضو احاول انه ما اخلي المستمع لما يسمعني يقول هذا يشبه صوته حلو، لكن للاسف لغته ما حلو. نعم زي يا سلام عليك. فعلا ملاحظ في كل اداءات انس ابو الخير انه كلها صحيحه، ما عنده يعني خطا لغوي، لحن لغوي. الحمد لله. انا سمعت بعض الجسيسين من الشباب في مناسبات وغيرها، تلقى صوته جميل اداؤه حلو، لكن تلاقي فيه اخطاء لغويه، يعني كلمات، يعني يرفع المجرور وينصب المرفوع وهلا والله لخبط الدنيا. المشكله دي ينسى مع اللحن. لكن لاحظنا انه انس ما شاء الله متجنب هذا الموضوع، يعني بعيد عن الاخطاء اللغويه، وهو قال لنا السبب الان. وانا جيتها فرصه استاذ محمد اليوم اني اشكر اخوي انا الصراحه، وقفاته مع الجروب من 5 سنوات وهو رائع ومبدع معانا. واجب علينا يا استاذ سعيد، الله يحفظك حبيبي والله واجب علينا. عشان كذا لما مر قلت لي شوف شفت لي عليه حبيب قلبي والله. هو انس ما يحتاج ان الواحد يعني يلفت الانتباه اليه، لانه هو يلفت الانظار. هو يلفت الانظار. الله يسعدكم حبيبنا، احرجتونا. الله في اغنيه حلوه ملفت الانظار. انس نبغى حاجه كذا كمان رقيقه كذا من اختياراتك. اللهم صل على سيدنا. كل اللي يجي منك حلو. نسوي ممكن مقطع مجس بمقام الركبي. مقام الركبي هذا بس فكرة بسيطة عنه. أيوة. من مكة أصلا. وكانوا سمي بمقام الركبي لأنه بيقولوا الركب هم ماشيين جايين على مكة في أيام الحج. يا سلام. فهو يتميز بتنوع في المقامات، يعني ممكن 3 مقامات أو 4 مقامات كلها تنصب في هذا المقام الفرعي اللي هو مقام الركبي. يا سلام. مقطوعة بسيطة بس نسمعكم يا الله يحفظكم. تفضل. رب رحيم مشفق متعطف لا ينتهي بالحصر ما أعطاه. رب رحيم مشفق متعطف لا ينتهي بالحصر ما أعطاه. كم نعمة أولاها، كم من كربة أجلاها، كم من مبتلى عافاه. ولحلمه سبحانه
يعصى فلم يعجل على عبد عصى مولاه ولحلمه سبحانه يعصى فلم يعجل على عبد عصى مولاه يأتيه منكسرا فيقبل عمده وخطاه يأتيه منكسرا فيقبل عمده وخطاه ما لي إذا ضاقت جميع مذاهبي أحد ألوذ بركنه إلا هو ثم الصلاة على النبي تخصه وتعم بالآيات من والاه صلوا عليه اللهم صل على محمد. جميل أنس يعطيك العافية. طبعا احنا في الدقائق الأخيرة من حلقتنا الليلة من برنامج على الكورنيش، وفي الجزء الأخير ودي حقيقة يعني نتشارك جميعا. خلونا نرجع للشاعر الصهيب العاصمي. أستاذ محمد إذا كان ودك يعني عندي مشاركة القصيدة باسم غرد. هي محاكاة بين شاعر بيشتكي للطير هذا يعني. يا سلام حلو. غني على حلو الفنن يا طائري بالله غن، أترى لشدوك فرحة أم محنة تبعت إحن، تمتاح من أعماقنا ما داحه فينا الزمن، وتسر منك خلائق وتسر لم تقبض ثمن، إن أنت إلا مترف يمنا ولم يلحقه من، غرد فصوتك باعث للنفس نشوة حسن ظن، عجبا لجسمك إذ حوى صغر الفؤاد وكبر فن، يا طائري أتحس بي يا طائري هل تشعرن، في الضلوع مآذن لنشيج قلب الممتحن، مزور حزن ما ثوى بفؤادي الخصب العطن، زلفى قرابيني له وسنام قربان الشجن، وأنا القراب لسيفه راعيت أن لا يشهرن، لم أرعه كلفا به بل كان بالكلف الأذن، يا طائري والسهد لي وحدي إذا ما الليل جن، إطراقة وتفكر وخيال شاعرك المفن، لكأنني بدر الدجى والحزن ضوأني وظن، ومتى تنفس صبحه أخفيت ما بي للعلن، ذي آيتين تبادلا أمري وما عني ضعن. شكرا. جميل صهيب يعطيك العافية. أستاذ أنس أبو الخير، وأنت الجسيس المعروف، ومعنا الليلة في البرنامج على الكورنيش الأستاذ سعيد الجدعاني. وقبل ما تنضم إلينا حقيقة سعيد كان بيتكلم عن، أنا سألته عن يعني مجموعة شباب، جروب سموه جروب أبو غيداء، ويعني بيعملوا بيحتفوا بالمناسبات الوطنية زي اليوم الوطني أكيد، وأيضا يكرموا بعض الشخصيات في المجتمع، وأنت شاركتهم تمام في بعض، يعني أنا لاحظت من خلال يعني إشارة سعيد لك أنك أنت معاهم دائما. الحمد لله. فأعطينا فكرة عن مشاركتك معاهم، ومين أبرز الشخصيات اللي أنت يعني تشعر أنك أنت ساهمت في تكريمها وكان لليلة ذاك وقع يعني في نفسك.
ما شاء الله تبارك الله. الجروب الخاص بينا احنا، ما نقول خاص به هو، ما شاء الله تبارك الله احنا كلنا في نفس الجروب. يعني ما شاء الله تبارك الله. الشيء الجميل انكم انتم ايضا يعني تعملوا داخل المجتمع وتخدموا المجتمع وتخدموا الوطن في في مجالاتكم. نعم الحمد لله. حلو. هذا اللي ميزنا احنا في الجروب هذا الحمد لله. حلو جميل. ممكن من يعني الليالي الحلوة اللي اجتمعنا فيها كانت اللهم صل على محمد تكريم لفنانة قديرة، هي الفنانة هيام يونس ما شاء الله تبارك الله. كانت في زيارة للمملكة. فكانت ليلة مميزة، والفنانة ما شاء الله تستحق التكريم ما شاء الله تبارك الله. هي غنت كلمات سعودية كثير، وغنت من الألحان والكلمات السعودية صحيح كثير. نعم صحيح. يعني من زمان لما كنا نسمع هيام يونس يمكن ما كنا نتوقع أنها من خارج المملكة، كنا نتوقع أنها عايشة معنا من كثر ما إنها بتؤدي ألوان سعودية يعني. نعم جميل. طيب سعيد الجدعاني، احنا في الدقائق الأخيرة ودك تقول شيء؟ أحب أول شيء أشكر أخوي أنس وأخوي صهيب وأخوي محمد الراعي على الجلسة اليوم الحلوة ذي، وأقول يا رب ينصر بلدنا المملكة العربية السعودية ويرد كيد الكائدين والحاقدين والحاسدين في نحورهم، وربنا ينصر جنودنا في الحد الجنوبي، ويا رب يحفظ بلدنا. ونسأل الله أن يوفق الجميع في كل الأمور الجميلة. وأنتم كمان كمجموعة شباب دائما يعني تسعون إلى يعني تكريس محبة الوطن. أكيد يعني تشجيع الشباب حتى في الإنتاج الوطني. أكيد والله. نعم. ننمي حب الوطن في أبنائنا وكل الشباب، إنه الوطن أهم شيء عندنا. جميل. هو البيت الكبير. أكيد. أستاذ محمد الصهيب العاصمي، حقيقة أشكركم وأشكر هذه الأمسية الجميلة، وجدة دائما يعني عروس، ودائما شبابها نبض، وأنتم نبض جميل، وأعتبر أنه هذه باقة ورد. يعني أتمنى أن نكون كلنا شذا فواح يعبق على أذن المستمع. زهور جميلة، كل زهرة لها لون ونكهة جميلة. أتمنى متشرف بكم، وأتمنى أن تكون ليلة جميلة يعني. جميل. نختم الأمسية الجميلة والحلقة هذه من برنامج على الكورنيش مع الجسيس أنس أبو الخير، لأنه أنس حقيقة انضم إلينا يمكن في منتصف الحلقة. أنس إحنا لو كنا معاك أو لو كنت معنا من أول حلقة كان طلعنا منك كل الله يبارك فيك كل اللي عندك. الله يحفظكم إن شاء الله. نبغى كمان نسمع حاجة كذا ختامية من أنس أبو الخير. إيش رأيك الختام يكون مجلس زفة العريس إهداء منك ومن أسرة البرنامج للمستمعين، وكل عريس هو في ليلة من ليالي يعني الأسبوع تخلى من زواج أو مناسبة سعيدة طبعا أكيد. فبالتالي هذا مجلس بصوت أنس أبو الخير لكل عروسين وأهل العروسين وكل إنسان له عنده مناسبة سعيدة. الله يسعدك يا رب، الله يتمم لهم بخير إن شاء الله. آمين يا رب. صلوا على النبي. اللهم صل. واللي ربنا تمم لهم برضه نقول لهم مبروك. برضه مبروك، والله يديم بينهم المحبة يا رب. يا رب يا رب. نعم. أبدي بذكر الله ثم الصلاة على خير الأنام، وفيض النور يحوينا، مزاهر الأنس تشدو في أمانينا، تشدو بألحانها، تشدو بألحانها تحيي ليالينا، ولنبتهج ولنبتهج بعريسنا محمد، منارة يصونك العهد الجديد، ما ازدان فرح أو على
سعد على فرح وجيل يا رب تمم بالصفاء قرانهم وقدر لهم عيشا رغيدا مجملا يا رب. الله يسعدكم يا رب. إذن هذه تهنئة من أسرة برنامج على الكورنيش بصوت الجسيس أنس أبو الخير لكل عروسين ولذوي العروسين، ودائما تدوم المحبة إن شاء الله والوفاق والألفة بين كل عروسين وبالرفاه والبنين والسعادة الدائمة إن شاء الله. هذا الختام الجميل بصوت الجسيس أنس أبو الخير. شكرا أيضا للشاعر الصهيب العاصمي، الشاعر محمد عسيري، يعطيك العافية. شكرا جزيلا. شكرا أيضا للأستاذ سعيد الجدعاني المصور والناشط الاجتماعي. شكرا لك حبيب محمد. شكرا لكم أنتم مستمعين الكرام. شكرا لزميلي من الإذاعة الخارجية محمود المولد. لكم تحياتي محمد الراعي، ونلتقي إن شاء الله مجددا على الكورنيش. على صفحة الماء ينعكس جمال اللقاء، يحمل الحكايا والسمر من عوالم الثقافة والفن والحياة، ينقلها لكم ميكروفون الإذاعة من على الكورنيش. على الكورنيش مع محمد الراعي.